الشمعدان أو ما يعرف بحامل الشموع. قبل أكثر من 100 سنة هذه الأداة كانت العامل الأساسي لإنارة الصحن الكاظم الشريف. هذه الأداة مصنوعة من النحاس والفضة والبرونز وبأشكال وأحجام مختلفة، صناعة بشرية نقشت عليها آيات قرآنية وزخارف نباتية وحيوانية، ومن خلالها خدم العتبة المقدسة كانوا ينورون الممرات والأروقة والحرم الشريف للزائرين الكرام. لكن تطور العقل البشري جعلها رمزية تراثية للزينة تضع في المتاحف للمراقد المقدسة. من الشمعدانات النحاسية إلى إنارة ذكية ومنظومة كهربائية متكاملة أنجزتها ملاكات قسم الشؤون الهندسية والمشاريع الاستراتيجية. وحدة الإنارة والثريات استبدلت جميع الإنارة القديمة بإنارة حديثة ذكية اقتصادية معتمدة على تقنية الليد. وحدة المحطات والمولدات والمصاعد أنشأت 15 محطة تحويل ثانوية ومحطات طوارئ خاصة وأنظمة UPS اللي تضمن أن الكهرباء ما تنقطع ولا لحظة واحدة. جميع الأسلاك الكهربائية العشوائية وقابلوات الضغط العالي والمتوسط داخل وخارج الحرم الشريف وضعت تحت الأرض عبر أنفاق محمية ومؤمنة لسلامة الزائرين. كل هذه الأعمال تتم بمتابعة حريصة من ملاكات قسم الشؤون الهندسية وببركة وعطاء الإمامين الجوادين عليهما السلام لخدمة الزائرين والوافدين للحرم الشريف.